ليكون بتفكر ابنك شرد لأنه مناضل. لا يا حبيبي، ابنك هامل، ذبح أبو بدرية وشرد. بس ما يكون لك فكرة، رايح أجيب لك إياه وتكحل عينيك بشوف جثته بعد ما ذبحه. مالك بتبحلط في عينيك؟ مش عاجبك؟ بحلط بحلط بحلطك الطاعوني بحلطك.